السلام عليكم. اليوم احنا محمية سلمان باك في قصيبة، ونفس الجماعة اليوم جايين سفرة دا يعيدون ذكريات السفرة القديمة. طبعا اليوم جو حلو ممطر، والعوائل بعدهم ما جاية، ومنظر كلش حلو طبيعي، مناظر طبيعية خلابة. شوف الفي وظلال رهيب. ضيوفنا المتكررين ابو مصطفى، كافي عني. الدكتور ابو ياسين، والاستاذ ابو علي، وضيفنا الجديد ابو جعفر على علم كراده. جعفر منصور مع الموقع. مع ابو اواب. ابو اواب ما يعرف وين يروح. عمي ضيوفنا الجدد اليوم ابو اواب الورد وابو جعفر الكيكه. لا تنزل، تعال. اليوم شوي نفس الحاله، ابو مصطفى هم والسكينه هم راح يجيب لنا، نعم السكينه هم راح يجيب لنا الصينيه نفسها راح تجي، وضيفنا الجديد ابو اواب. هسه راح تبدي مسابقات الصيد. يلا، من راح يبدا بالصيد؟ يلا عيني ابو علي، صيد لنا فد جريد يرحم والديك ناكل منه. ذاك دا ينقر بالقاع. الله عليك. ياكل. بشرفك. بعيد هذا. شنو هو هذا؟ هدهد. ذاك اليوم كله سمك، اليوم شنو؟ اليوم ايش راح توكلنا يابا؟ كله قطة. يلا قطايع يرحم والديك، رحم الله والديك. وقعت، بدت الناس تتهيج مال القهوة والشاي والشوي، وضيفنا ابو علي.